إن شاء الله تكونوا بخير ومراجعتكم تمام. معكم منى ياسمين، واليوم إن شاء الله في هاد لابارتي راح نديرو لي سيستيم دو جونكسيون. لي سيستيم دو جونكسيون و جو فوا بلي هما هادوما والكور اللي بعدهم هما لي بلو ديفيسيل في سيتو تاع اس 1، يعني تاع كامل، باسكو اس 2 بزاف حلوه تقراو على لي زورغانيتي تو. ليسونسيال بسم الله ان شاء الله راح نبداو. اذا لي سيستيم دو جونكسيون ديجا واش معناتها لو مو جونكسيون محسوب ارتباط ولا ترابط ولا حاجه تربط دو سيلول فيما بعضهم. صح، c'est des différents dispositifs contribuent à la cohésion محسوب بالرابط، à la divisité اللي هي التواصل، et au soutien et à la rigidité des tissus محسوب les tissus يكونوا rigide محسوب صلبين. Ces dispositifs peuvent se trouver à la surface d'une même cellule، بمعنى انه même si voilà une هذه زعما لو كان نقولوا بلي هذه سي لا ممبران d'une seule cellule نقدروا نصيبوا فيهم هاد les systèmes de jonction ne sont pas spécifiques à des cellules épithéliales. ماشي بزاف يقدروا يكونوا في كامل les cellules du corps. ils sont développés dans les cellules jointives. واش معناتها جوينتيف؟ محسوب هكذا شغل هذه سيلول وهذه سيلول راهم مترابطين ومتلاصقين. ils sont jointives. كي نقولوا ان جوان تاع الروبيني، ان جوان سي quelque chose اللي تربط. صح، sont identifiables au microscope électronique. صح. وشنو عندنا؟ بون هاد لا فوتو ما عجبتنيش بيان، elle est pas claire, c'est pour ça حوست لكم une autre photo اللي j'espère تكون واضحة أفضل. هاد لو كور il est شويه long mais c'est pas grave. هي en vérité ما حاش نكذب عليكم ونقول لكم راه فهموا برك، سي فيه بزاف حفيظه، مي تقدروا تحفظوا باتمون. ما تحكموش البوليكوب هكذا وتبدا تحفظ. دونك افيغ ا ميزور نقول لكم كيفاش تحفظوا اكزاكتومون. تقدروا غير بهذا الشيما تحفظوا. صح. عندنا في البول لاترال راح نقراو لي جونكسيون سيغي ولا اللي يعيطوا لهم لي زونولا اوكلودانس، ولا لي جونكسيون دونكراج اللي يعيطوا لهم لي زونولا اديرونس، اي ولا لي ماكولا اديرونس، ولا لي غاب جانكشن. صح هادو تاني يعيطوا لهم لي ديسموزوم. صح. دوكا انا قلت لكم برك باش تعرفوا واش راح نقراو، مي افيغ ميزور راح تعرفوا هاد لا فوتو علاش هادو راهم جايين هكذا، علاش هادو جايين هكذا، علاش هادو جايين هكذا، وراح تعرفوا راح تعرفوا كل بارتي من هادوما سي كوا. سي بور سا هاد لو كور شويه ديفيسيل وبزاف لي ستوديون يستصعبوه. ان شاء الله je vais essayer de simplifier le maximum. juste تبعوا معايا وراح نروح بلا عقل، même si la vidéo تكون طويله c'est pas grave, l'essentiel c'est que نفهموا très bien. صح. اول حاجه غادا نقول لكم بلي كاين لي زونولا اوكلودانس، كاين لي ماكولا. ياسمين واش معناتها كي نقولوا زونولا؟ واش معناتها كي نقولوا مون ديو شبه البيسي؟ واش معناتها كي نقولوا زونولا؟ واش معناتها كي نقولوا ماكولا؟ واش معناتها لا فاسيا؟ صح، كي نقولوا ماكولا اعرف بلي راهي غير ان بوين. شغل عندنا دو سيلول هاي ليك اللي راح تربطهم سي دي بوين هكذا، زعما هكذا.
Par contre, qui نقولوا le zonula, c'est toute une ceinture اللي راح تحيط كامل la cellule كيما راكم تشوفوا هنا. Elle est très claire. راح تجي هكا كيما في لا فوتو. elle est très très claire. هاي ديك راهي دايره كامل la cellule. وكي نقولوا la fascia, c'est toute une plaque. وهذه je pense هذه في هذا لو كور ماشي important. Mais le plus important, بلي تعرفوا الماكولا c'est un point et le zonula c'est toute une ceinture. صح قلت لكم باللي راح نقراو زعما jonction entre cellule راح نقراو jonction entre cellule matrice extracellulaire. normalement في la vidéo اللي فاتت normalement تشوفوها la vidéo اللي فاتت فهمتكم واش معناتها une matrice extracellulaire. matrice extracellulaire elle est formée par des glycoprotéines وكامل تكون من تحت و grâce à elle اللي تقدر تشد لي tout un tissu. وشنو هما هادو بيان سور يتحفظوا مي ما تحفظوهمش هنا. شوفوا هي في الحفيظه في لاميتين سي فغي كاين بزاف حفيظه مي حطوا 1000 سطر احمر تحت الماء. ما تحفظوش باتمون. ماشي انا دوكا راني هنايا راني جوست نعرف اسماواتهم نروح نحكم جونكسيون سيلول زونولا اوكلودانس زونولا ليرونس لي ديسموزوم لي جونكسيون نو. ولا زعما راني في اناتومي راني نقرا في الانتروداكسيون هيا اللوس الاول نعيطولو سكابولا كلافيكول سكابولا لوميروس لنا نو. كل حاجه قراوها افور ا ميزور راكم تحفظوا. وانا جو بريفير كي تافونسي شويه في الكور تقراو 2 3 كور في هذاك لو موديول باش تبداو تعاودوا ترجعوا تحفظوا باسكو تصيبوا بزاف لي زيدي توضحوا. دونك انا هاديه راح نصوتيها باسكو كلشي راح نصيبوه لتحت. راح نبداو بلي زونولا اوكلودانس. وشنو هما هاد لي زونولا اوكلودانس؟ سي دي جونكسيون سيغي. تسمى وشنو لو مو اوكلودانس سا فو دير بلي بين هاد لا سيلول وهاد لا سيلول كي درنا هاد زونولا ماشي قلنا سانتور زعما كاينه اون سانتور ما تخليش ليسباس بين لي سيلول. سي بور سا يعيطولها لا جونكسيون سيغي ولا اون جونكسيون امبيرميابل اللي ما تخليش لي موليكول يدخلوا في هذاك ليسباس انترسيلولار. كي نقولوا اسباس انترسيلولار صافي اللي جاي بين دو سيلول يعيطوا لها تاي جنكشن. تاي محسوب ميني ولا جونكسيون اوكلودانس. صح فهمتكم واش معناتها اوكلودانس. elle obture complètement l'espace intercellulaire كيما قلت لكم شغل تفرميه ديريكت من الاخر حاجه ما تجوز. لوكاليزاسيون تكون في سيلول اندوثيليال واش قلنا. شوفوا كلش راني نهضر فيه ونعاود من لا بروميير فيديو. لي سيلول اندوثيليال يجوا في لي فيسو اي لي سيلول دو كور. les cellules épithéliales قلنا l'épithélium c'est le tissu qui va tapisser la face interne surtout تاع l'organe polarisé كيما l'entérocyte واش قلنا c'est les cellules تاع l'intestin grêle المعي الدقيق. les cellules hépatiques تاع الكبده au voisinage du canalicule biliaire. la canalicule biliaire هي شغل canal تاع la vésicule biliaire هي المراره والمراره تجي في الكبده. نورمالمون كامل والفا تشوفوه في العيد وكامل كيفاش نخرجوا المراره وكامل فيها لا كاناليكول. هذه هي تاع المراره تاع العبيد. صح فهمنا بلي سي دي جونكسيون سيغي اللي ما فيهمش ان اسباس ils vont fermer l'espace. وتاني حاجه très importante جايه في الكوليي لاترال juste sous la surface apicale تسمى عندنا une cellule. ويت نرسم لكم كل شيء يبان. هيا عندنا دو سيلول كي تجي هذه وين تجي جوست هنا هاك في لا فاس لاترال مي جوست
sous la surface apicale. ماشي قلنا la surface apicale هي الجهة الفوقانية تاع لا سيلول وهذه بازال وهذه لاتيرال صح. L'espace intercellulaire, il est fermé, 0,1 ou 0,6 micromètres de hauteur. هدايا العرض تاعها 0,1 ولا 0,3 micromètres de hauteur en rapport avec le cytosquelette d'actine. Bon, إذا شفيتو في لا dernière vidéo قلت لكم باللي cytosquelette عنده هما des filaments اللي عندهم la même fonction تاع السكيلت الحقيقي. Ils vont garder الشكل تاع la cellule. Ils vont être عندهم تاني un rôle تاع la musculature الآخر وتاني ils vont garder شغل la forme كيما كنا قلنا في les microvillosités grâce à les cytosquelettes d'actine les microvillosités d'actine les microfilaments d'actine pardon اللي راهم شادين روحهم وبقاو واقفين راكم شايفين ليهم صح. عندي une photo très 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 importante وأرى أنه هذا هو وقتها المناسب اللي نشوفوها فيه لخاطر grâce à هذه la photo vous allez tout comprendre la suite. مشي هنا pardon. ها هو le cytosquelette. قلنا بلي le cytosquelette عنده 3 types. عنده les filaments d'actine et les filaments intermédiaires وهما beaucoup plus اللي حنسحقوهم في هاد لو كور تاع les jonctions. صح شوفوا كيفاش جايين لي فيلامون داكتين على بيها قلنا باللي يروحوا لي ميكروفيلوزيتي لخاطر جايين الفوق باردون لخاطر جايين الفوق او مون ديو ماشي يحب يكتب باردون مون ديو باردون جو ميكسكوز. قلنا علاش لي ميكروفيلوزيتي فيهم لي فيلامون داكتين لخاطر جايين الفوق ولو كان نشوفوا لاكتين الفيلامون داكتين فريمون وين جاي راح نفهموا علاش راح لي ميكروفيلوزيتي هاو جاي الفوق يطراسي يروح شوف هو راهو هنا هاد لي سباس لي لونتو و en même temps يطلع لي ميكروفيلوزيتي. Par contre les filaments intermédiaires شوفوا وين يكونوا شويه في التحت ويكونوا يقيسوا بزاف لي فاس لاتيرال هنا حتى شويه من التحت. وعلاش ما راحش نهضروا على لي ميكروتوبول في لا جونكسيون باردون لخاطر شوفوا ما يروحوش كاع لي كوتي الوغ كو حنا في هاد لو كور راح نسحقوا لي كوتي سوا لاتيرال سوا البازال باسكو اللاتيرال راح يوصل لي بين سيلول وسيلول والبازال راح يوصل لي بين لا سيلول ولا ماتريس اكسترا سيلولير. هاد لا فوتو لي تري امبورطونط باش تخليك تفهم البقيه تاع لو كور. نورمالمون خلاص عرفنا لي ميكروفيلامون داكتين les filaments d'actine pardon جايين الفوق et les filaments intermédiaires شوفوا جايين شويه un peu partout mais في الوسط beaucoup plus. C'est pour cela راح قلنا باللي ils sont en rapport avec le cytosquelette d'actine علاش لخاطر قلنا déjà de base باللي le cytosquelette ولا pardon le filament d'actine جايين الفوق. C'est très facile. Voilà, هاي طريقة كيفاش حفظتو فاسيلمون باللي لي زونيولا اوكولدانس فيهم ils sont en rapport avec le cytosquelette tactile. C'est facile شفتو هكذا ديجاكم حفظتو حاجة. Ils sont des crêtes فيها des crêtes intercroisées وش معناتها شوفوا هنا كيفاش راهم هكذا اسمعي جو بونس كاين واحد لا فوتو نو مالوغوزمون جو سي با وين شفتها معليش ليسونسيال راهي باينه موندي شحال ثقيل بيسي هاونيك راهم intercroisés. Les lignes de soudre entre les membranes plasmiques des cellules voilà هنايا راهي هادي
Une membrane, t'as une cellule واللي منها une membrane t'as une autre cellule. C'est pour ça راهم يسوديو لنا كي نقولوا سودي زعما الحداد واش نقولوا راهو يسودي محسوب خلاص غلقنا بين لي سيلول. La composition protéique t'as les zonules occludenses et هذه اللي تحفظوها par cœur. بون اول حاجه راح نجو منا ونجو داخلين لا سيلول يعني من برا داخلين لا سيلول سوا هاد لا سيلول سوا هاد لا سيلول يكونوا لا ميم شوز بيناتهم. عندنا دي بروتيين ترانسممبرانير اللي هما لي لي اوكلودين باردون لي اوكلودين اي لي كلودين. تسمى هنايا هاد لي تخي اللي راهم هنا سي دي كلودين. شوفوا هما شافوا راهم بالتناوب لي كلودين هامليك بالمارون وبالباج لي زوكلودين راهم بالتناوب. صح عرفنا بلي كاين دي بروتيين ترانسممبرانير ومن بعد داك دي بروتيين انترا سيتوبلازميك. واش معناتها انترا؟ محسوب راهم من داخل، سيتوبلازميك محسوب داخل سيتوبلازم. وشنو هما لي بروتيين دو بلاك le zonula occludens 1 2 and 3 and le singuline pardon لو سي هاوليك 1 2 هاوليك الواحد هاوليك الزوج ثلاثة وهاوليك الزوج. صافي واش قلنا بلي كاين لي بروتيين ترانسممبرانير لي زوكلودين اي لي كلودين و لي بروتيين انتراسيتوبلازميك كاين لي بروتيين دو بلاك زد او 1 زد او 2 اي زد او 3 و لي سانغولين اللي هما هامليك شغل يربط بين واش يربط لي بين زد 1 و زد 3 هامليك. مي هادي سي با امبورطون. المهم تعرفوا بلي لي بروتيين انتراسيتوبلازميك سي 0 زد او 1 زد او 2 et زد او 3 et le sanguline. Ils interagissent avec le microfilament d'actine. صح نحفظها لكم. عندنا les claudines occludines, les protéines intracytoplasmiques ZO1, ZO2, ZO3 plus les singuline اللي يتلاقاو مع فيلامون fin d'actine. Les claudines occludines ZO01 ZO1 ZO2 ZO3 مع les singuline واللي راح يتربطوا مع les filaments d'actine. احفظوهم هكذا. ولي شيما علاش مخدومين باش يسهلوا لكم الحفيظه. صح نورمالمون حفظناها نورمالمون. C'est une barrière qui régule le flux محسوب تدفق des molécules à travers l'espace paracellulaire. كي نقولوا paracellulaire ولا intercellulaire c'est la même chose. C'est des pores ménagés par les claudines. علاش les claudines جايين شغل هنا في الوسط؟ خمو شوية يلا. باسكو سي دي بروتيين ترانسممبرانير وهما اللي يجو كامل من برا هكذا. شوفوا هما اللي راهم يغلقوا لي. Il maintient la polarité de la cellule, empêche la libre diffusion des lipides et des protéines. Parce que les lipides et les protéines sont régulés par la membrane plasmique. imagine انت راك هنا في la membrane plasmique تعيي في روحك وتصفي وهذا يحطو في الريسبتور وهذا هنا وهذا هنا وهذا كيفاش يدخل ومن بعد تجي هذه بكل بساطة سهولة كلش تفوتو. non il faut jamais faire ça. C'est pour ça la cellule عندها هاد les zonules occludens اللي ils vont empêcher la diffusion des lipides et des protéines entre le domaine apical et le basolatéral. basolatéral هو اللي جاي هنا شوية هاوليك. ماماش اسكو كم تشوفوا لو جون مي لو جون سي ما كولور بريفيري سي بور سا نحب نخيرها. دوكا كملنا مع لي زونولا اوكلودانس نعاودو نرجعو شويه نحفظوهم صح
باسكو هادوما كامل ساهلين. الحاجه الوحيده اللي صعيبه شويه في هاد لو كور سي لا كومبوزيسيون بروتييك. اشفاو باللي راهي جايه من الفوق كامل تمانية فيها لي فيلامون داكتين باسكو لي فيلامون داكتين دو باز يجو من الفوق صح. ماذا شافوا نجو من برا ونجو من برا للداخل خارج باسكو حفظناهم هكاك. عندنا لي كلودين ولا لي زوكلودين لي زوكلودين مانيش عارفين نقولهم لي اوكلودين لي زوكلودين ولي كلودين مع زد او 1 زد او 3 اي زد او 2 وسانغولين واللي راح يتربطوا مع لي فيلامون لاكتين اي نورمالمون خلاص انا حفظناهم. دوكا نروحو لي زونولا اديرونس. صح. اول حاجه قبل ما نروح نوريكم لي ديتاي حنا قلنا بلي زونولا اوكلودانس وهنا لي زونولا اديرونس. زونولا واش قلنا زونولا قلنا سي توت اون سانتور. يا بسم الله سي اموزون. يلا c'est les zones-là d'adhérence ou là les jonctions d'ancrage. Le mot ancrage, qu'est-ce que ça veut dire? تعرفوا l'encre هي ماشي الحبر هي اذا تعرفوا في هذوك لي فيلم تاع لي بيرات وكامل زعما يرموا واحد الحاجه تشبه لهادي في البحر باش يحكموا البابور في الرميله هكذا. هاو بابور يرموها منو هاو بابور يرموها باش البابور هذاك واش يدير يحبس ويستوبي كاريمون. علاش؟ لخاطر راهو حاصل. علاش؟ لخاطر هادي راهي شاده سوا في الرمل غرقت في الرمل ولا راهي بين الحجر. سي بور سا هادوما يعيطوا لهم دي جونكسيون دونكراج لخاطر ils vont يربطولي ويشدولي بين دو سيلول جارة. هنا تاني ils sont en rapport avec le cytosquelette d'actine. علاش؟ باسكو قلنا ديجا لاكتين راهو كاع من الفوق هكذا وهادية راهي جوست تحت زونولا اوكلودانس. لا زونولا اديرونس ولا لا سانتور داديرونس جايه في الفاس لاتيرال. الاخرى قلنا باللي جايه سو لاتيرال بصح سو ابيكال. هذه نو خلاص رانا فتنا سو ابيكال داتها الاخرى تما دوكا بقات لنا اللاتيرال. très bien لي كونتاكت فوكو اللي راح نشوفوهم ومن بعد راح نشوفوهم لي كونتاكت فوكو يجوا في لا فاس بازال هما هادو ها هم ومن بعد نشوفوهم سي لا نورمالمون الاخرين كامل en rapport avec les filaments intermédiaires. بون هذه سي با امبورطون دوكا. هي واش عرفنا هنا في هاد لاباج الحاجه لا بلوز امبورطونط اللي رانا نعرفوها ماناش نهضروا سولمون على لا زونولا اديرونس رانا نهضروا على كامل لي جونكسيون اللي يديروا لي لونكراج. فهمتوا؟ تسمى زونولا اديرونس دير لي لونكراج. لي كونتاكت فوكو يديروا لي لونكراج ولي ديسموزوم ولي ايمي ديسموزوم ثاني يديروا لي لونكراج. وهادوما كامل مانيش حابه دوك نتفصل لكم فيهم مي كلش راح نقراوه بلا اذا تفكرت نعاود نوريكم من هاد الديابو. Donc نبداو la zonula adhérence. C'est une jonction c'est une jonction d'ancrage intercellulaire بمعنى بين les cellules de forme zonulaire. واش معناتها zonulaire؟ محسوب une ceinture formant une ceinture contenue sous les jonctions serrées اللي قلنا c'est les zonula occludens اللي هما هاهم ومن داك جوست موراهم يجونا les zonula adhérence. مي wait شوفوا لا ديفيرونس تاع ليسباس بين لي زونولا اوكلودانس و لي زونولا اديرونس. راكم تشوفوا هنا كاين شويه اون لوميير راهي كاينه شويه بيضيه شويه حاجه كلير سي سا. واش معناتها تسمى اديرونس؟ حنا من قبل قلنا اوكلودانس محسوب ما كاش اسباس محسوب راهم مزيره
باغ كونطخ اديرونس واش معناتها محسوب راهي فوالا محسوب راهو كاين ان اسباس لارج voilà. Les jonctions, c'est des jonctions. صح قلنا le rôle تاعهم c'est la cohésion cellulaire. C'est une ceinture d'ancrage. Pour les éléments فيهم les cytosquelettes d'actine كيما صحابهم تسمى هنا هنا هكا كاين les cytosquelettes d'actine même هنا خلاص نورمالمون هذا مكان l'espace intercellulaire هو 15 à 25 نانومتر اللي هو حاجة شوية كبيرة يعني بارابور الآخر il est très serré بارابور الآخر il est serré هذا كاين شوية espace صح بالنانومتر et c'est petit mais c'est grand. C'est un épaississement du feuillet interne de la membrane plasmique formant une plaque cytoplasmique. واش معناتها هاد الخرطي هدايا هاوليك معناه راكم تشوفوا هاد الاورانج هدا هو واش معناها راهو كاين ان épaississement في لا ممبران بلازميك. واو ياسمين tu m'as grave aidé عاونتينا فسرتي الماء بالماء. اوكي واش معناتها épaississement محسوب حاجه وتخشان وهنا هاد الاورانج راكم تشوفوا فيها باللي صح راهي لا ممبران بلازميك هاي ليك البلو خرجت ما صرا لنا ان épaississement du feuillet interne c'est normal parce que راهي شغل من الجهة الدخلانية راهو بزاف كبير لاخر من الجهة الدخلانية هي اللي خرجت هنا تاني الجهة الدخلانية هي اللي خرجت qui va former une plaque cytoplasmique اللي elle va englober des protéines. هادو كامل دوك راح نهضروا عليهم في لا كومبوزيسيون بروتييك. واش فيها تاني لي ميكروفيلامون وهضرنا عليها هي قبل. La composition protéique تاع لي زونولا اديرونس سي اول حاجه كيما قلنا من قبل نجيو منا وداخلين الصفر ماهوش يبان باسكو نجيو منا وندخلو عندنا دي بروتيين ترانسممبرانير لي هنا يدخلوا شويه باسكو شوفوا ديروا في بالكم باللي راهي مقسومه هكذا. انا كي نقول لكم ان بروتيين ولا اون بروتيين ترانسممبرانير تما احسبوا باللي كل سيلول تاعها وحدها مانيش نقول لكم باللي جايه زعما منا تطراسي لهنا نو با attention c'est pas du tout ça. احسب باللي كل سيلول وحدها تما انا كي راني نقول لك باللي كاين دي بروتيين ترانسممبرانير ودي بروتيين انتراسيتوبلازميك ودي بلاك ومنا احسب باللي غير اني نهضر غير على اون سول سيلول ميم مقبل. attention صح كاين دي بروتيين ترانسممبرانير اللي هما لي كاديرين وهاد لي كاديرين راح نهضروا عليهم في الكور ان شاء الله لي مور هذا تاع لاديرونس ولا واش يطول هذاك الكور تما ما راحش نتفصل فيه راني نسيي نعطيكم لو ستريكت مينيموم على حساب الديابو تاعكم او ميم طون تفهموا او ميم طون تحفظوا شويه بعدا كيجيكم ساهل الكور كي تقراوه وحدكم ولا ميم سي راكم ديروا اون بتيت ريفيزيون معايا ان شاء الله تصيبوا روحكم. Et n'hésitez pas de poser n'importe quelle question, soit sur YouTube, soit Facebook TV, soit Facebook TV, voilà. هاد الكاديرين elle est calcium dépendante وش معناتها calcium dépendante محسوب تعتمد على الكالسيوم في العمل تاعها. Les protéines intracytoplasmiques l'alpha et bêta gamma caténine واللي
راح يكونوا مع لي سيتوسكيليت ولا لي فيلامون داكتين. هذه سهلة على الأخرى باش تحفظوها. شوفوا كاديرين كاتينين أكتين كاديرين هاي كاديرين كاتينين أكتين. في الكاتينين كاين ألفا بيتا وغاما. La plaque cytoplasmique, c'est une extrémité intracytoplasmique des cadérines plus les caténines. شوفوا اسمعي باش واقع جو بونس كاين اون اوتر فوتو اللي تبينهم. او مون ديو لي كاديرين هامليك بلوس الكاتينين هاي ليك البيتا وهاي ليك الالفا، هذوما كامل يعطونا اون بلاك سيتوبلازميك. تما كيقولك زعما اون كيستيون كو سي ام يقولك لا بلاك سيتوبلازميك ايغال ليكستريميتي تاع لاكتين والكاتينين. نتا دير فو باسكو ماهيش لاكتين والكاتينين، نو راهي لا كاديرين والكاتينين. اتونسيون هنا يلعبوا لكم في لي سي ام، فتكون قاري وحافظ مع ستريس وكامل هن في هاد لي تروك سامبل بزاف اللي تروح لكم. سو كونسونطريفو. دوكا لحقنا لي ديسموزوم. Les desmosomes, c'est des jonctions intercellulaires ponctuelles, je pense محسوب نقطية جاية في la face latérale des cellules épithéliales, cardiaques. Ce sont des structures en forme de disque محسوب دائري d'environ 0,1 هذا كاع ماشي important تحفظوه وحدكم. le rôle تاعها c'est la cohésion cellulaire محسوب التماسك هاد لا سيلول مع هاد لا سيلول غراس هاد لي ديسموزوم اللي جايين دويرات راح تتماسك فيما بينها. وهنا كاين لي فيلامون انترميديير. اذا تشفاو كنا قلت لكم باللي لي فيلامون انترميديير يجو في الوسط، من الفوق يجو لاكتين ومن في الوسط هنا هكا يجو الانترميديير. هذا مكان ماشي كاع امبورطون. هادو بون سي اون فوتو. هادي تاني لي ديسموزوم ils vont faire un épaississement du feuillet interne نفس ال principe. La plaque desmosomale cytoplasmique il est finalement donc نلحقوا la composition protéique باش تفهموا. La composition protéique. Les protéines transmembranaires égale les cadérines. ثم وين قلنا بلي كاين لي كاديرين؟ قلناها في اللي قبل هادي في لي زونولا اديرونس. قلنا بلي كاين لي كاديرين كوم دي بروتيين ترانسممبرانير. تما سي لا ميم شوز. برك هنا يعيطوا لهم ثاني لي ديسمو لين اي لي ديسمو كولين. سي نورمال باسكو تبدا بالديس. La plaque desmosomale, c'est la placoglobine plus les desmoplaquines. وراهم نحوسوا عليهم في لا فوتو. هامليك لي بلاكو هادوما الاورانج، هامليك هاد الاورانج هما لي ديسموبلاكوغلوبين اي لي ديسموبلاكين هادوما جو بونس هاد الخيوطه هادو هما اللي يديروا لي لا بلاك ديسموزومال. تسمى بلاكوغلوبين اي لي ديسموبلاكين هما اللي يديروا لي لا بلاك ديسموزومال. هنا ما كان ما دخل لي كاديرين. ils sont reliés aux filaments intermédiaires. ولي فيلامون انترميديير اذا تشفاو في لي ميكروفيلوزيتي كي قلنا بلي كاين دي بلاك انترميديير ديما يجيو هكا بالعرض، بينما لي فيلامون داكتين يجيو بالطول.
نورمالمون هذا مكان هاهمليك هادو لي كاديرين لي هما لي ديسمو قليين ولا لي ديسمو كورين هاد الفيغ ومن بعداك اللي راح يتربطوا لي من داخل مع لي بلاكو جلوبين ولي ديسمو بلاكين باش يربطوهم لي فيلامون انترميديير s'il vous plaît حفظوا لي بهاد لو شيما الحفيظه قراف تجيكم سهله على هاد الكتيبه شوفوا هاي ليك لا بلاك ديسمو مثلا نبدل لك ولا باش تبان نديرها بلو هاي ليك لا بلاك راهي بالاورانج راهي مكتوبه لي بلاكو جلوبين ولي ديسمو بلاكين نعاودو لا بلاك ديسموزومال سي لا بلاكو جلوبين اي لي ديسمو بلاكين لي فيلامون انترميديير وما راحش ندخل لكم في الكور قلت لكم بلي راح تقراوها في الاس 2 مي فيهم لا كيراتين ولا لا ديسمين هذه لا سيتوكيراتين تكون في لي سيلول ابيثيليال وما نقعدش نقول لكم وشنو هما لي سيلول ابيثيليال ولا ديسمين سي دي glycoprotéines voilà c'est هادوما les filaments كامل c'est des glycoprotéines برك هادوما ils sont موجهين للي سيلول ميوكارديك تاع القلب فوالا لي باثولوجي واش معناتها لي ديسموزوم ont un rôle suppresseur des tumeurs واش معناتها suppresseur محسوب يوقف ستوب العمل تاع لي تومور تسمى غراسا لي ديسموزوم نقصو بزاف لي تومور تسمى كي يروحونا لي ديسموزوم واش حتصرالنا راح يصرالنا دي كونسير ربي يعافينا ويشافي كل المسلمين on retrouve une disparition de ces jonctions ou une baisse de synthèse هذا ما كان كيما شرحتها لكم بطريقة أبسط فوالا كيما كنت نقولها لكم عندنا هذا لي زونولا اوكلودانس اللي يكونوا بزاف قرابه على لا لوميير انتستينال هنا اذا دينا ليبيثيليوم انتستينال كوم اكزامبل تما لي بلو بروش لا لوميير سي لي جونكسيون سيري ولا لي زونولا اوكلودانس ومن بعد كيجيو موراهم لي زونولا اديرونس ولا هنا نقولوا لهم دي جونكسيون انترميديير و ان ديسموزوم هنا عندنا الاخر فيلامون داكتين هنا فيلامون داكتين وهنا لو فيلامون انترميديير لي ديسموزوم سي لا بارتي لا بلو بروفوند محسوب الاعمق في هاد لي كومبلكس دو جونكشن l'ensemble de 1 et 2 c'est le cadre cellulaire شنو هما ال 1 و 2 c'est les zonules adhérents ou occludens هادوك هما تما كيقولك شنو هو لو كادر سيلولير اذا زاد لك معاهم لي ديسموزوم سي فو صح لحقنا لي ايمي ديسموزوم واش قلت لكم هذيك النهار قلت لكم بلي كيقولوا لنا اون ايمي ممبران صافي نص ممبران كيقولوا لنا ايمي ديسموزوم تسمى نص ديسموزوم تسمى عندهم لو ميم برينسيپ سولمون برك راح يكون نص علاش راح يكون نص باسكو هنا راهو نص هنا علاش نقولوا له نص لخاطر ما راحش يتلاقى مع اون اوتر سيلول اللي راح تعطينو هاكا نص ديسموزوم باش يولي لنا ان ديسموزوم كومبلي هنا راح يتلاقى لنا مع لا ماتريس اكسترا سيلولار تسمى وين حيكون في لا لامدا زال وراح يزيد لنا لا ريجيديتي دو ليبيثيليوم باسكو حنا قلنا بلي لا ماتريس اكسترا سيلولار هي اللي راح تسمح بتجمع الخلايا فوقها وبالتالي تشكل نسيج تسمى كيكونوا مزبوطين ولا مربوطين تري بيان في لا ماتريس اكسترا سيلولار راح تعطينا اون ريجيديتي دي زيبيثيليوم راح يكون فيها سي ديبون entre les filaments intermédiaires et composants de la lame basale هاي ليك كيفاش تجي
هادو قاع شرحتهم. L'hémidesmosome, c'est une plaque desmosomale cytoplasmique point d'attache des filaments intermédiaires. علاش intermédiaire؟ لخاطر تبعو صحابهم، لخاطر هاي في الفوتو هذه اللي هنا تبان. شوف لي ميم فيلامون اللي كانوا في لي ديسموزوم راحوا لي hémidesmosome. C'est des épaississements de feuillets internes, flamme basale, ils vont relier les filaments intermédiaires, mais la kératine par exemple, même chichar. La plaque, c'est la plectine, la plectine, c'est l'orange. هاي la plectine. السنة ولازم نعرفو وين رانا. هنا رانا باردون، هنا رانا داخل لا سيلول وهنا رانا خارج الخلية. نورمالمون هكذا باسكو كي يقلبو ليماج عقلي تقلب. Les filaments intermédiaires, ouais. Les filaments intermédiaires, la membrane, c'est la plectine اللي هي قلنا سي هاد الأورانج. سينو نديرو لي كولور لي يبانو. هاد الأورانج مع ال HD1 ماهوش هنا في لافوتو. Les antigènes de la pemphigoïde bulleuse. وشنو هادي la pemphigoïde bulleuse؟ C'est une maladie اللي شوفوا حنا عندنا لابو c'est une maladie dermatologique. عندنا لابو هاي اللي راح نفهمكم شويه. عندنا هذا سي لو l'épiderme واللي تحته سي لو ديرم واللي تحته سي ليبوديرم. صافي لابو فيها 3 كوش. بصح انا دوكا المشكل وين يكون؟ المشكل يكون في بين ليبيديرم و لو ديرم. هاد لي جونكسيون سيغي راح يتلغاو وبالتالي راح يتشكلوا ليك شغل قيح. كاين اون فوتو من بعدك نوريها لكم. هنا واش كاين لي زونتيجين تاع هاد لا مالادي اللي يعيطوا لهم لي بي بي 230 و بي بي ا جي 1 والبي بي 180 ولا عندهم بزاف سوا هذا سوا هذا سي لا ميم شوز. لا فوتو راهم مسمينهم بلي نيميرو. هاي ليك هاد لو فيغ هو لو بي 1 180 والفيولي اللي يربط هذه مع لا فيلامون انترميديير هو لو بي بي 230. Les protéines transmembranaires c'est l'intégrine. l'intégrine تاني مع لي كاديرين راح نقراوهم في لو كور اللي مور هذا وان شاء الله راح تفهموهم تري بيان. الفا 6 و بيتا 4 اللي هما هاي ليك بيتا 4 هاي ليك هاد الكلير والفونسي هم ليك لا لامينين 5. لامينين 5 هي نورمالمون هادوما اللي دايرين اكس. فلا لام بازال يكونوا هاد لي لامينين 5 فلا لام بازال. وهنا كاينه واحد الحاجه هذا ما كان سي بون نعاودوها خفوفي باسكو جو بونس كو ربي كنت نجري معليش. هنا عندنا لي فيلامون هذه داخل لا سيلول وهذه داخل لا ماتريس اكسترا سيلولار. هنا عندنا لي فيلامون انترميديير اللي راهم مربوطين بلي بيكتين وبلي بي بي 230. لي بي بي بعداك هذه لي بيكتين ثاني راهي مربوطه مع لا ماتريس بلي بي بي 160 180 باردون 180. ومن بعد عندنا دو زوتر بروتيين ترانسممبرانير اللي هما لي انتيغرين الفا وبيتا. و هاد لي زانتيغرين وين راح يروحوا لي في لي لامينين تاع لا لام بازال اللي هما هاد الفيول شويه سي ديفيسيل. هاد المره ما حاش نقول لكم سي فاسيل مي دوك نفهمكم كيفاش تحفظوها. كاين واحد الحاجه مع الاخر راح نعطيها لكم تخدموها
و سي فاسيلمون تحفظوها بها. فوالا هاذيك لا بامفيغويد بولوز راح نغطي لا فوتو على جال الناس كاين اللي ما يحملوش. مي مي طبيب ولا طبيبه راح تولي طبيب، راح تولي ميدسان. يعني هاد مانيش نحمل الدم ومانيش نحمل هاد لي مالادي سورتو ديرماتولوجيك وكامل، خلاص سي بون تتنحى اوبليغاتوارمون باسكو راح تولو تلاقاوهم كي صباح الخير. هادو فهمتهم لكم سي ديرنيي يفون ساتاكي هاد لا مالادي قلتلكم بلي تاتاكي لي لاكوش تاع ليبيديرمو تاع الدرم. كيفاش الفا بين هاد لي بروتيين تاع قلنا الA B P هادوك 230 و 180 بيناتهم pardon يد شوية les dysmosomes situés entre les deux elle va attaquer هادوما راح تنحيهم منا. استناو نعاودو نولو للور باش تعاودو تفكروهم. هامليك هاد الفيولي وهادوما اذا هاد الزوج راحو هما اللي راهم شادين لي لا ماجوريتي راهم مزيرينها لي مخليين لي ان اسباس مخليين لي. اذا هادو راحو راح تنطلق وراح تصرالي هاد لا مالادي اللي يسموها لا بامفيغويد بولوز. فوالا خلاص قريب نكملو. سي واو I'm so happy. لي كونتاكت فوكو c'était شوية لون درنا jusqu'à maintenant 45 minutes mais c'est pas grave ان شاء الله برك تكونوا فهمتوا. لي كونتاكت فوكو اللي هضرنا عليهم قلنا باللي ديجا هما تاع اونكراج ويكونوا فيهم واش هضرنا من قبيل عليهم. قلنا يكونوا سي دي جونكسيون دونكراج وقلنا باللي يكونوا فيهم لي فيلامون داكتين. هذا واش هضرنا عليهم هذا فقط. دوكا نجو باش نتفصلوا شويه فيهم. Les contacts focaux sont des jonctions adhérentes ponctuelles entre la membrane plasmique basale de la cellule et la matrice extracellulaire. تسمى هاد لي كونتاكت فوكو وين يكونوا لي في لا لام بازال. لي كونتاكت فوكو او اديرونس فوكال او بلاك داديرونس. شوفوا كل حاجه عندها بزاف اسماوات مي كامل يرجعوا لنفس الشيء. Elle va réaliser le chaînon intermédiaire entre les molécules de la matrice extracellulaire et les microfilaments d'actine du cytosquelette. واش معناتها هذه شينو محسوب une chaîne حلقة تواصل بين les molécules تاع la matrice extracellulaire et les microfilaments d'actine. وهذه خلاص شبعنا منها هاد اليدي ما كان لا نزيد نتوسع نعاود نشرح لا ميم شوز. هي ام تراين نشرح تري بيتمون باش كامل يقدروا يفهموا افور ا ميزور راكم تتقدموا في لا فيديو تحفظوا صح. Les jonctions de ce type s'établissent de façon transitoire pour permettre la migration de cellules. Les jonctions de ce type s'établissent de façon transitoire pour permettre la migration de cellules sur la matrice extracellulaire. Normalement, c'est clair. صح بقى لنا نورمالمون لي كونتاكت فوكو وي مالك لي جونكسيون كومونيك صح. هذه لا كومبوزيسيون لا سي بي قلت لكم سبحان الله نقول لكم بلي لا سي بي سي لا كومبوزيسيون بروتينيك ان شاء الله تكونوا شفيتوا عليها. هنا هاي الانتيريور دي لا سيلول وهنا راهي لا ماتريس اكسترا سيلولير. هنا لاكتين تقولوا لي ياسمين لا اكي غلطه قلنا بلي لاكتين يجي غير من الفوق. نو نعاودو نروحو نشوفو هذيك لا فوتو راهو كاين اذا راكم تشوفوا لا فوتو شويه بزاف مضبه
مي إذا راكم تشوفوا بلي كاين دي كالكو فيبر من تحت، هادو هما راح يكونوا لي مع لي كونتاكت فوكو باردون، مع لي كونتاكت فوكو. لي بروتيين انتراسيتوبلازميك هي موالفة نجو هكذا وندخلو، مي سي با لا ميم شوز باسكو هنا رانا في لا ماتريس اكسترا سيلولار صح. لا بروتيين انتراسيتوبلازميك اللي يجو داخل السيتوبلازم، لا تالين، لا فينيكولين اي l'alpha actinine. هادو جو بونس با بزاف امبورطون، لي بلوز امبورطون تاع لي زونولا سورتو اديرونس، ميم اوكلودانس شويه، لي ديسموزوم تاني سي امبورطون، هادوك حفظوهم تري بيان، مي هادو جو بونس با موالفه يطيحو، مي فو سافي مع بدلو البروغرام تاع لا سيتولوجي تاع l'examen, tout est possible. La protéine transmembranaire, c'est l'intégrine qui met les desmosomes et les hémidesmosomes. L'hétérodimère, pardon, wait a minute. Voilà, qui met les desmosomes, qui met les hémidesmosomes, عرفتها. كيما لي hémidesmosomes. Les hémidesmosomes هما اللي فيهم l'intégrine. Pardon. Parce que هي صح les hémidesmosomes يشبهوا الآخرين، mais la composition protéique c'est pas du tout la même chose. So j'allais faire une grande faute. C'est des parce que c'est des hétérodimères. واش معناتها hétérodimère؟ محسوب بروتين اللي فيها دو سوز يونيتي كيما هنا، هاي يونيتي وهاي ليك يونيتي ولاو sous unité pardon ولاو دو sous unité l'alpha والبيتا لو كون دومين اكسترا سيلولار وراهي هاوليك رانا هنا هذه هي الاكسترا سيلولار وهذه انترا سيلولار لو غران دومين هاوليك هو بزاف طويل لو غران دومين اكسترا سيلولار لو دومين شويه transmembranaire ومن بعدك عندنا اون كو سيتوبلازميك اللي الي كورت هاي قصيره بزاف تسمى عندنا لو غران دومين extracellulaire, le domaine transmembranaire et la queue cytoplasmique qui est courte. Les récepteurs transmembranaires pour les protéines de la membrane extracellulaire اللي راح ديرنا une reconnaissance d'une séquence telle arginine et les glycines et les acides aspartiques sur la fibronectine. كيفاش في لا ماتريس اكسترا سيلولار كاينه لا فيبرونكتين اللي هي هاد الفير كامل. هاد لا فيبرونكتين مما متكونه من ار جي دي اش فاو عليها ار جي و دي. ار جي دي محسوب لو ار سي لارجينين، لو جي سي لا غليسين، وهذا سي الحمض الاسبارتيك l'acide aspartique. Normalement نعاودو les filaments d'actine اللي راح يتلاقاو لي مع لا تالين، لا فينيكولين et l'alpha actinine كلش راهو باين في هاد لا فوتو. هاي ليك هادي الالفا اكتينين هما هاد لي بول، ولا فينيكولين هي هاد لي تخي، والفيولي سي لا تالين هكذا. هادو هما سي لا تالين اللي راح باردون لا فينيكولين سي هاد لورانج. راني نشوف خلاص بديت معايا يعني بديت غير نخلط مون ديو الله المستعان. بعدك عندنا دي بروتيين ترانسممبرانير اللي فيهم دي كو سيتوبلازميك قصيره، من بعدك اون بورسيون transmembranaire ومن بعدك لو غران دومين اكستراسيلولار. هاد لو غران دومين اكستراسيلولار ديجا اللي راهم متشكل زوج وحدات سوز يونيتي اللي راح يتلاقاو اللي بلا ار جي دي اللي يكون في الفيبرونكتين. لا ار جي دي سي l'arginine, la glycine et l'acide aspartique.
بصراحة قالت لي حاجة أخيرة وسهلة les gap junction ولا junction et c'est en anglais les gap junctions ولا les jonctions communicantes ولا gap ولا les nexus ولا les jonctions d'échange علاش قلنا les jonctions d'échange اش فاو عليها دوك نفهمو par la suite علاش قلنا لهم c'est des jonctions d'échange. Il existe dans la plupart des tissus de l'organisme les épithéliums, les ostéocytes تاع العظام, les cellules myocardiques تاع القلب, les cellules musculaires lisses. Les muscles كاين هي واش كاين les muscles كاين deux types musculaires lisses et musculaires striés. Les musculaires lisses اللي غير متحكم بهم بالإرادة, نتحكموا بهم هذاك نسيت واش يعيطولو بالعربية, بالمنعكس اللا إرادي, قريناه في 4 اني جو مسوفيان, كيما زعما في المعدة باغ اكزومبل, المعدة ماشي حنا حابين نديرو هضم ولاخر, سي لي musculatures ولا لي musculaires lisses لي راح يديروها لي. Voilà les systèmes. Le myomètre, c'est des cellules nerveuses. هذا تاني le système nerveux, les synapses électriques. Les synapses électriques راح تقراوهم par des détails في la physiologie en S2, mais إذا تشفاو كنا نقولو بلي المشابك كنا نقراو الكيميائية اللي يخرج لاسيتيل كولين ويدير هنا نو حنا واش رانا حابين هنا هذه الإلكتريك تكون فريمون شكون اللي ينقل ماشي حاجات كيميائية, سي l'électricité اللي راح تنقل. Elles sont indépendantes du cytosquelette, يعني ما تسحقش كامل السيتوسكليت et c'est la seule. Le rôle mécanique, il est négligeable, il représente des structures de communication et d'échange. قلنا بلي يعيطوا لهم des jonctions d'échange, وما قلت لكم استناو دوك نفهموا علاش يعيطوا لهم des structures ولا des jonctions d'échange, لخاطر ils font communiquer ولا ils font des échanges cellulaires كيما les ions, les molécules informatives, les calciums, هذه الانرجي, les enzymes, everything. شغل جميع حاجة رانا حابين ندوها من سيلول لسيلول تنقل بواسطة هاد لي غاب جونكسيون. Les cellules adjacentes sont unies entre elles par des petits canaux intercellulaires. علاش دي كانو؟ لخاطر أنا بحاجة أنه تكون قناة باش تنقلي واش راني حابة ننقل من سيلول لسيلول. هنا راهم دايرينهم لنا برك بالعرض, سينو هذه سيلول مون ديو كيفاش راني نرسم, هذه سيلول وهذه سيلول, وهاوليك هذا ليسباس انتر سيلولار, هامليك دي كانو intercellulaire tubulaire محسوب بتوب, ou canal, chaque canal intercellulaire est formé de l'aboutement de 2 hémicanaux, parce que هايليك 2 hémicanaux واش معناتها؟ كي قلنا واش معناتها كي نقولو hémi محسوب نص, هاي كانو وحدة وهاي كانو زوج, يعني نص كانال, هاي نص كانال وهاي نص كانال, كي تشكلو وطاونا 2 hémicanaux ou connexons, كي نقولو connexons c'est la même chose. Chacun fait partie de la membrane de chacune des 2 cellules adjacentes. Chaque connexion ou chaque hémicanaux est faite de 6 sous-unités. هايليك 1 2 3 4 5 6. Chaque connexion مشكل من 6 sous-unités protéiques ولا نعيطولهم les connexines, visualisables en microscope électronique sous la forme d'agrégats محسوب تجمعات ولا هكا. هايليك هذه c'est une agrégat. Particules intramembranaires. Les jonctions communicantes, la diversité des connexines, la famille des connexines groupe au moins de 20 connexines différentes محسوب هايليك هذه كونيكسين, هذه كونيكسين, هذه نلون هذوكا كونيكسين, وعندنا 20 نوع مختلف من الكونيكسين.
عندنا 20 نوع مختلف من الكونيكسين désignés par leur poids moléculaire. تما يختلفوا بلور poids. Les connexines 32 هادو شفاوهم 32 spécialement شفاوهم تشوف les hépatocytes les cellules de Schwann هذا قريناه في deuxième année إذا تشفاو كنا نقولوا بلي les cellules nerveuses هكذا زعما هذا مشبك على طول المشبك ولا عييت خلاص على طول المشبك كاين هادوك غيم شوان هذا هو غيم شوان les cellules de Schwann ou les oligodendrocytes هادو تاني عندهم c'est des cellules nerveuses les tubules proximaux des reins et les neurones ou les connexons 31 يجوا في les kératinocytes صح هادو شفاوهم. Une même cellule peut exprimer des connexines différentes تسمى ما يهمش يكونوا مختلفين ولا كيف كيف. Entre deux cellules voisines, les connexions différentes peuvent former des jonctions communicatives dites hétérotypiques. هذه معناها إذا كانت هادو وهادو ماشي كيف كيف عادي يتشكلوا ويترابطوا بيناتهم لكن تسمى des jonctions communicantes dites hétérotypiques. Le mot hétéro محسوب غير متجانس. L'ouverture et la fermeture en fonction de la concentration du calcium واش معناتها كي يكون الكالسيوم طالع وال pH هابط يعني ال pH والكالسيوم هنا يخدموا بالعكس تغلق la jonction communicante وين يكون طالع في الانتراسيلولار سي لوجيك كي يكون داخل لا سيلول الكالسيوم طالع راح تغلق ليه هادية وما راحش تبعث ليه الاخرى والعكس صحيح اذا كانت هادية لداخل الكالسيوم هابط هادي راح تنفتح لي باش تدخل لي علاش قلنا l'augmentation تاع لا concentration de calcium intracellulaire due ولا يسبب la fermeture des connexons pour isoler les cellules apoptoniques. واش معناتها les cellules apoptoniques اللي سي بون راح سوف تدمر يعني تدمر نفسها les cellules mortes. Les maladies de Charcot ou la maritose, c'est des neuropathies parce que généralement on a بزاف يكونوا les jonctions communicantes les cellules nerveuses كيما هنا les cellules de Schwann هادو les oligodendrocytes بزاف حاجات ميم هنا قلنا وين هايليك le système nerveux. C'est pour ça راح تجينا هاد la maladie اللي نسموها la maladie de Maritov ou la neuropathie elle est héréditaire de type وين راح تقيس لي la connexon 32 اللي هضرنا عليها قلت لكم شفاو عليها وجينيرالمون تكون في الكروموزوم اكس يعني تاع القرص mon dieu محبش يخلص حيد في بلاصتكم. L'inhibition de contact elle fait l'interruption محسوب توقيف de tout mouvement membranaire et de toute mitose des cellules normales. تسمى l'inhibition de contact كي تغلق لي كانو راح سوف تتوقف toute mitose راكم قارينها 1000 مرة في الانقسام lorsqu'elles entrent en contact les unes avec les autres dans une culture. Les cellules cancéreuses perdent cette propriété et continuent à se multiplier. Les cellules cancéreuses هي وشنو c'est des cellules اللي يبقاو غير يتكاثروا ويشكلوا لي un tumeur. L'absence d'échange d'informations intercellulaires ou l'absence des jonctions communicantes هي التي تؤدي l'inhibition de contact. Et voilà كملنا enfin je suis très heureuse. كاين هنا دارت لكم des questions normalement je vous laisse répondre عليهم والمقبل قلت لكم راح نعطيكم astuce كيفاش تحفظوا هاد الكود si vous répondez sont des questions très très importantes
وباش كي تحفظوا وتكملوا ريبونديو عليهم. فوالا كيفاش تحفظوا. دوكا ce que je vous demande هاد الطابلو كيما راهو عمروه سوا من البوليكوب سوا من حفيظتكم مي جو بريفير من البوليكوب وحفظوا منه. تولي تعرفي لا لوكاليزاسيون منين لو رول تاع شاك وحده هذه ماشي بزاف امبورطونط لي بروتيين ترانسممبرانير لي بروتيين انتراسيتوبلازميك اي لي سيتوسكيليت سورتو هذا الثلاثي الخطير تحفظوهم منا نعمة ما شاء الله روعة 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 وهكذا تحفظوهم بالترتيب تقولي لا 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 تحفظيهم بالترتيب and that's all وسيو كملوا ريبونديو على لي زوتر كيستيون. Avant de terminer, حبيت نقول لكم حاجة. حبيت نقول لكم حاجة دوكا راكم en première année la première année je vais pas نكتب عليكم وكامل هاي ليك l'encre هاي l'encre ما حاش نكذب عليكم ونقول لكم première année نو هايلة و elle est magnifique و اقراو هي سي تقراو سي elle est magnifique وإذا ما راهيش magnifique مي حاولوا خذوا منها لا باز اللي تقدروا عليها في لا سيتولوجي في l'histologie في لا physiologie في la biochimie surtout في l'anatomie un bon médecin c'est un bon anatomiste و يعني خذوا très bien les bases. هي c'est vrai مرات دوكا في الS1 la plupart de vous راح ينصدموا في les notes كاين ناس ما تعرفش تحفظ كيما أنا راح تنصدم في les notes مي صدقوني أنكم كي تكونوا فاهمين très bien سي فهم أكثر من النقطة. أنا حاليًا باش راني نشرح لكم بالنقطة تاعي ولا واش بقالي في راسي of course واش بقالي في راسي. C'est pour cela صح la note elle est très importante تطلع لك المورال تثلج الصدر بعد ما تعبتوا كامل لكن c'est pas tout la note ماشي كلش واش رانا حابين la note ما هي إلا وسيلة باش نطلعوا من عام لعام وي جو سي راح تقولوا لي لا نوت إذا ما جابت القراية إذا ما جابت لنا جديرة تسمى كاين سيغمون اون ايرور وي مانيش نقول لكم بلي فوز ات اكسيلون كامل باسكو هي من جميع واحد يحفظ بيان يجيب بيان مي لي باز اللي راح يبقاو لكم في راسكم صدقوني بلي مشي تاع الحفيظة سي تاع الفهم هذا وفقط إذا نختم سبحانك اللهم بحمدك نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.